اش درتي؟ هرسني هرسني. لا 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 لا، مالك اختي؟ مالك مالك؟ شنو عليك اخويا؟ شدوا شدوا، ما تخليوش يهرب. وراه ما شفتهاش، ما عرفتش منين خرجت. وانا شفتها. حشومه عليك اخويا، ضربتيها وباغي تهرب من الفوق. لا حشومه. فين غنهرب؟ انا راه كنت كنستاسيوني. الخوت اللي جا خونا هذا كيكذب، يجي ستاسيوني حدايا. مشي عليك اختي بشوية شويه. خويا شكون انت؟ كتعرفها؟ لا. صلاح. ايه. صلاح. شكون فيكم سميتو صلاح؟ خويا الله يجازيك بخير. اسمك الله. صلاح. وبشويه صاحبي، انت راه زعما ريال وضربتي السيدة كنتي تقتلها. يا خويا. شوف اختي، انا نشهد لك. ها هو السيد ما كيعرفها ما كتعرفه، ما شافها ما شافته، بغى يشهد ليها. مشيتي فيها معلم. امي. لا خليك خليك اختي مجبده. خليك أمي. اختي مجبده وارتاحي مع راسك، راه 100% غتكوني تهرستي. وتنصلت وقيله. ايه شتا ها هي باينة. صافي اخويا، عيطوا l'ambulance. وانت راه ما تجي فين توصل l'ambulance يكون دام الامانة امانته. الله يهديك، طلع طلع طلع. باش نطلع؟ والامانة عطينا 600 درهم نعطيوها للسيدة تمشي تداوي بها راسها بلا ما تبقى لاصقه فيك، راه باينة فيها مسكينة مهرسه. وبيني وبينك راه راجل جلاخه ما غاتفاكش معاه. زيد زيد زيد. يا 1000 درهم اخويا، فكني منك خويا. لا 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 صافي يكون هاني. سير اخويا سير، طلع لطوموبيلتك وديماري. سير اسيدي في حالاتك، سير. لا لا في حالاتك، سير سير. لا لا عندنا، سير. هاك اختي عافاك، نوضي خلي السيد يخرج. هي. نوضي اختي نوضي نوضي. هي. نوض زيد اخويا زيد. زيد، زيد، زيد. زيد اخويا زيد. زيد. زيد اخويا، الله يسهل عليك، الله ييسر ليك. اييه الله يرحم زيد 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 زيد. سير سير سير. زيد أخويا. سير سير. زيد وسير، يلا سير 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 اخويا سير. سير، سير. سير. سير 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 هكاك. واش تقسحتي؟ لا ما تقصحش. وشنو انت بغيتي نبداو ناكلوا فلوس الحرام؟ راه خاصك تقسحي. انت شتك ردمتي الفلوس في جيبك. حيت انا مقسح. زيدي زيدي. وصورنا الفلوس اليوم. بالسيف ما نصور الفلوس، ضاربيني ستة طوموبيلات و triporteur. نوضي نوضي، الرموك جاي، نوضي نوضي. ونوض حتى خويا، انا راه تقصحت. وانت راه زمان مقصحنا بجوج، داكشي علاش كنديروا هادشي. نوضي تلقاي للرموك، راه حشومه رزق جيت لعندنا ونردوه. واش هكا غنعيشوا؟ لا هكا غنموتوا، الرموك لا صلاح. نوضي تلقاي لي، انا غنمشي نجيب طباشير ونرسمك، ياك انت ديما كتقول لي رسمني. ولا مت. وإلا متي راه غتبقاي مرسومه في الارض، تموتي زعما هذا كامل زهر عندي. ياك الغدار. لا لا صافي بارك عليك، يلا نيت ندخلوا للدار طيبين لنا شي ماكله ناكلوها، راه كثرت الحوادث كتجيب الجوع. وعلاش صلاح ما تدينيش لشي resto ولا مطعم ناكلو على برا؟ ياك ديما كتاكل في الدار. ايه كناكل في الدار ماكلة برا، ياك انت ديما كتكوموندي. فاش كنكوموندي؟ هي كتكوموندي فيا. باز اخويا تاكل وتنكر، ياك انا ديما مبرعك شهيوات. ها ياك يلا درت لك الكروفيط بالقيمرون، درت لك الكالامار كواري، الكسكسو بالسردين، ها البارح كليتي السمطه. ما كذبتيش، نيت كليت، راه باقا مطراسيه في ظهري. هذاك النهار صيفطك تمشي تجيب لي الدجاج نديرو السفه مدفونة، مشيتي جبتي لي السفه ودفنتي الدجاج. ايوا شنو بغيتي ندفن السفه؟ راه دفن الدجاج حيت شريتو ميت. وكاين شي واحد ميت قدك انت؟ الدجاج راه ميت وداير 360 ريال الكيلو، اما انت راك حي، قبيلة ضربك ليا كلشي بزز عطاني فك 240 ريال. لا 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 ما تبقي ليا على خاطرك، اليوم لالا غادي نعرض عليك ال restaurant وانت الله فيك باش نيت صحاحي، حيت غدا غادي نضربوا الضربة الكبيرة. وجدي ليا راسك. ولا ياش غنوجد راسي؟ الترامواي. شنو؟ فين هذا؟ باقي الاجل. صلاح فايت كليتي في هاد السناك؟ لا ما عمرني كليت، ولكن داك صاحبي ابراهيم فايت واكل هنا مسكين. هي مسكين داك صاحبك ابراهيم، واحد فين شاده فين مشى؟ مات هنا في هاد البلاصة فين جالسة انت، مسكين تا هو كان بلي بالماكل الزنقة. مات مسمم مسكين، نيت هو كان مسموم الله يرحمه. وبقى عاطيها الوجبات السريعة تا مات موته سريعة، هو ما عرفش باللي السرعة تقتل. كنت جالس معاه ما دار الدغمه في فمها، عرفتو مسكين مشى مات. اش تاكلوا؟ خويا بغيت نسولك واش كديروا ال vidange؟ ندير ال vidange، انا mécanicien. لا راه حيت ال mécanicien بان ليا نقي عليك، زعما واش كتبدلوا الزيت؟ حتى هو بدل حتى حوايجو وبقى يبدل الزيت. ودير لينا خويا واحد sandwich thon واحد كفته. اييه واخا. ياك. نسيت ما عندناش الطون وما عندناش الكفتة، شي حاجة اخرى. واش عندكم؟ وما عندناش saucisse وما عندناش دجاج وما عندناش la dinde وما عندناش حتى المحل كي عباد الله فين نخدموا، ولكن عندنا ال client اللي كيجي كنتهلاو فيه، وانتوما اليوم ان شاء الله غنتهلا فيكم. شتي الا كليتو هنا. والله عمركم لا بقيتو جيتو. الله يخلف عليك، الله يكبر بك. وعرفتي اش غدير اخويا؟ وعطينا الماكلة على ذوقك، على اللي تشهيتي لينا اراه. واخا مرحبا. اش تشربوا؟ الدواء، عطينا الدواء. انا جي. في غادي؟ ونشوف واش كيدير. وداكشي اللي كيدير راه غيديرو في الخبز، وملي غيديرو في الخبز راه غيعطيه لينا ونشوفو شنو دار. اش ندير لك في الخبز؟ لا راه درتي يدك، بارك عليا، راه تقهمت، الله يجعل شي بركة. ها كمل اخويا. صلاح، غنضرب الماكلة حتى نقية. قلت راه عندهم كل شيء نقي الا الماكلة، الحمد لله. وراه خاصنا نردو معاهم البال. السناك عبد الغني راه سدوا ليهم، لقاهم كيبيعوا اللحم الكلاب. قلتي اللحم ديال الكلاب كيتباعوا، خلينا حنا كنشريو الدجاج. انت مالك مخموج؟ واش انا كنقول لك حصلوهم كيبيعوا اللحم الكلاب وانت كدوي لي على الدجاج؟ وكونا كان يا صلاح كيبيعوا رخيص 60 درهم للكيلو. الكلب؟ ولا ال client. انا هو كان تيذبح حتى ال client. وشكون عرف؟ مرتو زهره راه غابره هادي 4 سنين، والكاسكروطه صلاح ب 60 درهم وهو ديال الكلاب. وانتم اخويا بشحال كتبيعوا؟ واحد 30 درهم. 30 درهم، ما قلتو تا هوهوت العين. بنينا الماكلة صلاح، قلتي بسم الله. قلت لا حول ولا قوة الا بالله، الله ياخذ الحق. ها وشتي بهاد الوسخ وكيدخلوا هكا ديال الفلوس. ومعلوم على باش بغيتهم يدخلوا وسخ الدنيا الا ما خدموش في الوسخ. وانا اللي كيصدمني يا صلاح الناس كتاكل، ما عرفتش كيعجبهم اخويا في ماكله الزنق. داكشي اللي ما كيعجبهمش ماكله الدار. بحال والفريت هو الاخر، كتقلي في الزنقة كيجي صفر ومقاد وواقف وزعر، تقليه في الدار يجي لاوي وحشمان وزرق، ما كيبقاش فريت، كيولي فريه. وهي راه كيقولوها، كيقول لك ماكله الزنقة موسخه ولكن فيها البنه، وماكله الدار نقية وما فيهاش البنه. صلاح لقيت دبانه. انا راه لقيت جوج، غالوحها وكملي. حشومه عليك اخويا، اويلي انا لقيت دبانه وراجل لقى جوج دبانات، عيب عليك. باغي تصيفطنا للسبيطار ولا باغي تقطع لينا نتايا aller simple؟ عيب عليك، نوض قاعد صلاح. وقديم هاد اللعيبة والله، واخا تلقاو تمساح غتخلصوا، هي غتخلصوا. صلاح كنموت اخويا كنموت، كاع الكاز اللي كيشميتو يدوي معايا شي واحد نتفرقع عليه. انت مازال راه باقي عندك الجهد باش تدوي. باش كتحس؟ بالشمتة. انا راه جاو عندي قالوا لي عندك القولون العصبي. وانا؟ انت قول وفعل. وانا راه مصارني كيتقطعوا صلاح، وكنموت كنموت وحدة يا كنموت. صلاح خلصت 40 درهم. ديال البوطه؟ اه. قلت لهم قيدوا. Bonjour، الحمد لله. كيف بقيتو؟ وكي بقينا؟ داكشي اللي فينا انت كتشوفي فيه. شوف ما تخافش، راه ما عندك والو. رانيت ما عندي والو، ولكن لا كتب الله تولي عندي انت. انت كيفاش نساها الله؟ انا راه باقي شاد في البنج. وقول لي يطلق منك ويمشي للاستوديو يسجل ليه شي اغنيه. شوفوا انتم دابا غير ارتاحوا ليا واحد شويه، راه عادي عندكم غير تسمم، غيجيو دابا واحد شوية باش يديروا لكم lavage ديال l'estomac. لا lavage؟ ولكن اختي حنا راه ما عندناش طوموبيل باش يديروا لنا lavage. لا سيدي، هذا lavage ديال المعدة ضروري يديروه لكم باش تخرجوا تمشيو بحالكم. دابا غنخرجوا حنا ونتسناو المعدة ديالنا تتنشف ونرجعوا نديوها، ياك؟ لا لا، غتخرجوا نتوما والمعده ديالكم، كوني هانيه، ولكن اختي راه ضروري من lavage. انت غنخرج انا وياك. يلا يا العيالات. فتيحه، انا غنتكلف بالطويله. وانا غنتكلف بالقصير. صلاح، اش غيديروا لينا؟ واقيلا غيسيقونا الله. باش كتحس؟ بالجوع، كنا داروا لنا شوية في خبيز من داك السيروم. اصبر ما شوية ويجيبوا لينا الماكله. الماكلة ديال السبيطار ما بنينيش. ورا الماكلة البنينه هي اللي صيفطتنا للسبيطار. تمحنتي يا اختي، مالكي على حالتك؟ اش هذا؟ هذا اكل صحي. شنو زعما خاصنا ناكلو صحه؟ لا، اكل صحي زعما ما فيهش كوليسترول، ما فيهش دسم، ما فيهش مواد حافظه، ما فيهش املاح معدنيه، فهمتي؟ آه. وقولي ما فيه والو صافي، حشمتي تجيبي البلاطو خاوي. لا لا، راه فيه فيتامينات، ولكن شوف غنقولها لكم، ما كاينش داكشي ديال الدسم، اللحم، نساو ليا الطواجن والدجاج وصافي، ما تبقاوش دوروا ليا بالمقلي والمشوي، انا كنقولها لكم. لا لا ما تخافيش، حنا الحمد لله الفقر مبعدنا على هادشي من شحال هادي. ايوا المهم من اليوم كاين غير الاكل الصحي. حنا تكافينا تا مع الاكل، بقالنا غير الصحي. ايوا المهم خليت لكم الراحه. فين خليتيها؟ هادي عفريت هاد. وانت كيف بقيتي يا الصقع؟ انا جبت لك واحد الساندويش من داك الشيء اللي كيصيفط للسبيطار نيشان، باش ما تبقاش تخرج من السبيطار تاكل وتعاود ترجع ليه. كول غير هنا باش ما بقاش يجيك التسمم. ودير التسمم ما جاناش، راه حنا اللي مشينا ليه. تساخر تساخر. ولكن قول لي، وانت انا راه ما بغاش تدخل لي راسي وما بغيتش تفهم. ياك نتوما عندكم تسمم، وعلاش حاطينكم في قسم الولادة؟ مالكم كنخامين؟ راه لا خرجتي من التسمم بحال تولدتي من جديد، داكشي علاش حاطيننا في قسم الولادة. قول لي، واحد عزوز فينا هو؟ عزوز راه بقى واقف تم، خاف عا يتحرك هو وجيتا. هو خلي. وعلى سلامتكم يا خويتي يا فاطمة، عاملين نقزتوها. نقزها وبقينا نقزو تاكليناها. وانت اش كليتي؟ وقولي اش ما كليتش، وكليت كلشي. وتتي يا فاطمة الله يهديك، الماكلة راه ليا الدواء، غير بنادم ما ياكلش فلوس الناس، هذيك هي الماكلة الوحيدة اللي ما كداوى ما كتهضم. قولي لي نويجيه، نضرب المسلسل البارح راه زقلتو فين وصلوا؟ يا ويلي الحلقة الشاخده. ياك عبير تزوجات فراس. اويلي. وحنان طلقات من كمال. وناريمان تخطبات لبهجت. الله، وسوسن؟ وسوسن ولدات. حيدي عليا، وياك مشات عند الطبيب وقال لها في الحلقة 12 ما غتولديش. وولدات في الحلقة 13. وشكون بواه؟ بوات الدري هو الطبيب اللي قال لها ما غتولديش في الحلقة 12. وكنت عارفاها. الله. هذه اخر مرة صلاح ناكلو فيها على برا. عندك الصح، خاصنا نردو البال مزيان معاش كان ناكلو برا. واللي كلا برا راه غيرد. غيرد البال وغيرد داكشي اللي كلا. صراحة ما خصناش نبقاو ناكلو أي حاجة. واش ناكلو؟ أي حاجة، واخا راه باش تاكل أي حاجة خاص ال compte عندك تكون فيه شحال من حاجة. المهم خاصنا نبداو نردو البال مزيان، خصوصا مع la date، حيت أي حاجة مقاضية ليها la date راه كتخسر. بصح؟ ايه. اجي انت شنو هي la date في الزايدة؟ انا تزاديت مع المعيشة. ايوا راك باقي ما خسرتيش. بلاتي بلاتي نحيد عليا هادشي دابا، ما كلا جوج نوليو حنا نمرضو. هانتي دابا نخوي الثلاجة، البيض ما فيهش la date، خاصو يتلاح في المقله ما نشوفوش في الثلاجة. هاو النعناع تا هو، ها ما فيهش la date، هذا خاصو يتلاح في البراد ما نشوفوش تا هو في الثلاجة. قهنا نص ليمونه، هانتي وتا هي ما فيهاش la date. اي ولا la date غتكون في النص الاخر اللي عصرتي. ما عصرتي la date فاتي صافي. المهم هادشي ما نشوفوش في الثلاجة. صافي كوني هانيه، نقيت لك الثلاجة راه لقيت الماكلة صوفت. مزيان، دابا خاصك غتصاوبها راه خاسرة. انت صلاح اش بغيتي؟ ها هو عشاء فاخر طيب على الفاخر. هاي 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 هاي. نا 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 وانتي ملي كتبغي طيبي. وشكون قال لك كنبغي طيبي؟ وكتبغي طيبي زعما كتعرفي طيبي. اي كنعرف طيبي ولكن ما كنبغيهش. والبشر وكنهضر على الطيب زعما الطياب. دابا كون ما تسممناش وعمرني غنكتشف هاد الموهبة ديال الطياب اللي عندك. قول الحمد لله وعلى التسمم. قول لي هاد البيتزا ديالاش؟ 4 الفصول. 4 الفصول؟ واش تنفصل على 8؟ ولا زعما راه 4 saisons. وانا اش من saison ناخذ؟ ناخذ ال saison الاولى. ايوا كي حنا راه في ال saison الثانية. يلا بسم الله يلا. الله الا فاجئتيني باب. عرض على شي واحد؟ لا شي واحد غياكل لينا شي saison من هاد les saisons. واش كاين؟ اختي نسيت قبيلة ما رديتش لك الصرف. الصرف ديالاش؟ الصرف ديال البيتزا راه بقات لها درهم. وخذها خذها الحبس وسير بحالك، تجي شاري لي الصداع بدرهم. سير بصحة والراحة سير. انت هادشي درتي؟ ودرت لك البيتزا. وقولي درتي لي prank. لا والله ما كنعرف نطيب وصلاح. وما خفتيش عليا نعاود نتسمم؟ وانا بغيت نفهم كيفاش التسمم غيجي تلعب السم شخصيا. وبعدا هو لقيت فيه الخير جا. ها هو اخوك 14 عام وهو ساكن حدانا، عمره ما جا طلع علينا. انا كون يسحبني بحال هكا كون تناسبت مع السم شخصيا. تريكت ال fast food. قالت لك طيبي. سير، انا بغيتها تجيك fast بلا food يا صلاح، emporter، ما تعرف الدقة منين جاتك. بنادم chicken out في دماغه خزيت.